لما نيجي نقتدي بحد يبقى لازم ناخد كل امور حياته نقتدي بيها. مش ننقي حاجات معينة احنا عايزين نقلدها او نقتدي بيها وحاجات بنتغافل عنها او بنعمل نفسنا مش شايفينها او نركنها على جنب. زي ايه بقى؟ زي مثلا لما حد او لما واحد يهزر مع مراته او يلعب معاها وحد يلاحظ الموضوع ده او يشوف الموضوع ده. الشخص بقى الفضولي اللي بيلاحظ الموضوع ده او يشوف الموضوع ده، في ناس بالنسبة لها ده عادي عادي، يعني مفيش مشكلة خالص. دي الناس اللي فعلا بتقتدي برسولها صح، واللي دماغهم كبيرة ودماغهم واعية فعلا ودماغهم ماشية صح في الدنيا. وفي ناس بقى اللي هي دماغها مثلا ممكن تكون على قدها شوية، او هم اصلا ما يعرفوش كتير عن سنن حبيبنا وحياته اليومية كانت ازاي، وكان ازاي يعني معاشر زوجات، وكان ازاي بيعاملهم ازاي. هم دول اللي بيتكلموا ينتقدوا. وممكن بقى اللي شاف الموقف ده او اللي شافت الموقف ده يقول لك ايه ده، شايفه الراجل هايف ازاي وتافه ازاي؟ لا، هو مش هايف ولا تافه خالص خالص، يعني هو راجل عايش حياته صح وبيقتدي برسوله صح وبيقلده فعلا في كل حياته. لان الرسول عليه افضل الصلاه والسلام يا جماعه من المواقف الجميله اللي الواحد يعني يعرفها او يشهدها عن الرسول عليه افضل الصلاه والسلام، اللي هو يعني يعرفها او يسمعها عن الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. ان كان سيدنا محمد كان مسافر في مره من المرات، كان معاه مجموعه من المسلمين وخد السيده عائشه معاه. فلما كانوا ماشيين في الطريق قال لمجموعه المسلمين اللي معاه، قال لهم اسبقونا شويه. وقال لستنا عائشه، قال لها يا عائشه يعني ايه رايك ان احنا نسابق بعض، تعالي نجري كده ونسابق بعض. الرسول الرسول يا جماعه، يعني مفيش حد في البشريه مفيش حد ربنا خلقه على وجه الارض افضل منه واعز منه وارجل منه في الدنيا كلها. يعني لو هي الرجوله، الناس بتقيس او الراجل بيقيس الرجوله بالتصرفات اللي هي زي كده، لا مفيش ارجل من سيدنا وحبيبنا رسول الله خالص يعني. وشوف كان بيعمل ايه مع زوجاته. فقال لهم اسبقونا شويه، وقال لستنا عائشه ايه رايك نسبق، يعني نتسابق مع بعض، نجري ونشوف مين فينا اللي هيسبق. فطبعا السيده عائشه اصلا في الوقت ده كانت يعتبر لسه في مرحله الطفوله، يعني هي كانت في حدود 12 13 سنه، كانت لسه في بدايه جوازها من الرسول. فقالت له خلاص ماشي يلا. فجريوا مع بعض. فطبيعي مين اللي سبق؟ ستنا عائشه هي اللي سبقت خلاص. لان ستنا عائشه كانت لسه، احنا عارفين طبعا اي واحده فينا في بدايه جوازها بتبقى لسه سفيفه كده ورفيعه، ويبقى لسه ما ظهرش عليها علامات الايه يعني ايه الاكل والرحرحه في البيت شويه خلاص. ف فطبعا مين اللي سبق؟ ستنا عائشه. ف... فلما الرسول عليه الصلاه والسلام لما هي سبقته، فجاء في مره تاني وهم برضو مسافرين هو وهي وشويه من المسلمين او مجموعه من المسلمين برضو. فقال للمجموعه من المسلمين نفس الكلام برضو، قال لهم ايه اسبقونا شويه خلاص. فقال لستنا عائشه نفس الكلام، ما تيجي يا عائشه نتسابق مع بعض. راحت قالت له ماشي يلا. فلما جريوا مع بعض وسبقوا بعض، مين اللي سبق بقى في الوقت ده؟ رسول عليه افضل الصلاه والسلام هو اللي سبق. ليه بقى؟ كانت ستنا عائشه ملت بقى، جسمها تخن شويه وملت، فبقت اسمن من الاول، يعني بقت اتخن من الاول، فجسمها تقل مش زي الاول بقى. يعني الاول كانت لما بتجري كانت رفيعه فجسمها خفيف، فكانت هي اللي سبقت. المره دي كان جسمها بقى تقل، فخلاص الجري بتاع المره الاولانيه ما بقاش موجود عندها او السرعه دي. فالرسول عليه افضل الصلاه والسلام هو اللي سبق. فسيدنا حبيبنا راح قال لها ايه، هذه بتلك، يعني زي احنا نقول ايه، او حد مثلا يغلبك في حاجه وتيجي مره تاني مره انت اللي تغلبه، تقول له ايه، واحده في واحده خلاص، هو نفس المعنى يعني خلاص، هذه بتلك. فيعني الموضوع ده ناخد منه ايه يا جماعه؟ ان الرجوله مش في انك انت تخشم وشك، وان انت تتعامل بحده مع مراتك، وان انت ما فيش الهزار ده، ما ينفعش حد يشوفني وانا بهزر مع مراتي. لا، ده اللي افضل منك ومن الناس كلها ومن البشريه كلها، افضل خلق ربنا على الارض كلها كان بيعمل كده مع زوجاته. فاحنا مش هنستكبر المواضيع خالص، يعني احنا كبشر ما نستكبرش المواضيع خالص يعني. خلاص ربنا جل شأنه. هو الرسول يا جماعه مش بيعمل اي حاجه بمزاجه، هو بيعمل كده علشان يبين لك ان الحاجات دي طبيعيه وعاديه، وان المفروض تعملها والمفروض تبقى موجوده في الحياه الزوجيه ما بين الراجل والست، عشان هي دي اللي بتجمل الحياه ما بينهم، وهي دي اللي بتهدي الحياه ما بينهم وبتحلي الحياه ما بينهم وبتخليها فيها لطائف ومواقف حلوه، بتعدي المواقف الوحشه اللي ممكن تمر بيها في حياتك الزوجيه مع مراتك، او تمر بيها في حياتك الزوجيه مع زوجك. بس كان موقف جميل جدا جدا من حبيبنا وشفيعنا سيدنا رسول الله، كنت حابه اناقشه معاكم يعني. يا ريت زي ما انا اتكلمت قلت، يا ريت محدش ان هو يستكبر خالص، ان هو
يتعامل باسلوب كويس ويهزر ويضحك، لان اصلا يا جماعه الدنيا احنا مش واخدين منها حاجه، فالاكتئاب والحزن والهم والحاجات اللي احنا بنعملها دي كلها ملهاش اي لازمه خالص. بس سلام.